بات الدوري السعودي لكرة القدم مقصداً للاعبين من البطولات الأوروبية الكبرى، لم يتوقعوا أنهاء مسيراتهم الزاخرة في الدولة المصنفة 54 عالمياً بحسب الاتحاد الدولي فيفا. وبعد تغييرها الجذري لسوق انتقالات لاعبي كرة القدم من خلال اجتذاب نجوم عالميين بصفقات باذخة، تسعى المملكة الخليجية الغنية بالنفط هذه المرة إلى الظفر بمهاجم نادي ليفربول الإنجليزي محمد صلاح، إذ ترددت أنباء تشير إلى إمكانية تمديد فترة سوق الانتقالات الصيفي في السعودية لما بعد يوم الخميس 7 سبتمبر 2023 لمنح الوقت لنادي الاتحاد من أجل إتمام الصفقة. في هذا السياق، تتضارب التوقعات والتقديرات لحجم تلك الصفقة، إذ أكدت صحيفة ذا صني البريطانية أن اتحاد جدة عرض على ليفربول مساء الاثنين 09/05 مبلغاً ضخماً قدره 215 مليون جنيه استرليني، 251.6 مليون يورو، مع الإضافات من أجل التخلي عن خدمات صلاح الذي يحتل حالياً المركز الخامس في قائمة هدافي الريدز على مر التاريخ، برصيد 188 هدفاً في جميع البطولات. وأوضحت أن الاتحاد ينوي دفع راتب أسبوعي للنجم المصري أبو مكة يصل إلى 2.45 مليون جنيه استرليني، 2.86 مليون يورو، دون الحوافز والمكافآت، ومنها 55 ألف استرليني، 64.3 ألف يورو، عن كل فوز.